يلا يا حلوين يا حلوين، مع ماما مريم مبسوطين. ماما مريم مصوره لكم دلوقتي طالعه على البحر، ووريكم اجواء البحر. الهوا خف شويه، انا ما كنتش عارفه امشي من كتر الهوا يا جماعه. الهوا دلوقتي خف شويه، وهنزل اتمشى شويه على البحر واوريكم الجو عامل ايه. يلا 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 يلا، ده الشارع حلو والجو جميل، الجو جميل جميل اهو يا حبايبي. شايفين انا نازله الصبح بدري عشان الشارع بيبقى فايق اهو يا حبايبي. شايفين الشوارع فايقه وجميله، بس الدنيا مغيمه. الظهر هتشتي، فيها غيامه جامده. الظهر الجو هيشتي، مش حلو، مش حلو. الجو حلو بس مغيمة مغيمة مغيمة. احنا كده وصلنا على البحر اهو اهو. على البحر في الشاطبي، احنا كده في الشاطبي. انا قلت اصور وانا ماشية كده اهو. طبعا ممنوع ان انا شايفين يا جماعه البيوت القديمه الجميله دي. مش عارفه ده بيت ايه، مرسم ولا ايه، شكله قديم قوي. شايفين دي البنزينه هنا دي، عامله ازاي. اطلع اقف معاكم على البحر شويه بس الاقي مكان اعدي منه، الاقي مكان اعدي منه. دي بنزيمه ها، واحنا كده طلعنا على البحر. طلعنا على البحر يا جماعه. البحر الجميل اهو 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 اهو. نعدي من الشارع ده. الله الله على الميه. انا عايزه بس اروح بس على الميه الجميله دي. امبارح كانت الميه سوداء. كده احنا دخلنا ايه، داخلين على البحر. الله على الميه واجواء الميه والبحر وجمال البحر. شايفين يا جماعه الموجه؟ شايفين الميه عماله بترش عليا. البحر الجميل، بحر اسكندريه. انا بقالي فتره ما جاتش عليه. يا لهوي على الموجه اللي بتجيب الميه بره. شايفين عماله بترش علينا الموجه بره، عماله بتطير بره. بس الهوا مش زي امبارح واول، الهوا النهارده ضعيف شويه. شايفين يا جماعه؟ وكانت الميه امبارح، ايه، كانت سودة. النهارده لا، يا دوب رعاة رمادي كده، مش زرقاء زي ما كانت في الصيف. جميله. شايفين يا جماعه؟ شايفين المينا من هناك؟ شايفين الميه؟ شايفين؟ يا لهوي اكيد مش باينه، اكيد مش باينه. ماشيه في الشارع. شايفين الحاجات اللي قدامنا؟ شايفين؟ شايفين الشارع باين ازاي؟ وانا عند الميه اهو، انا ماشيه كده. الله على الجو جميل، الجو جميل بس الميه بترش علينا. الموجه بتيجي بالميه بجري على البحر، عماله ترش علينا. شايفين ايه المناظر دي، ايه الحلاوه دي.
يا جماله يا جماله يا جماله يا جماله. شايفين يا جماعة اسكندرية وأجواء اسكندرية. الاسكندرية يلا يا جماعة الخير. بالراحة خلاص كده يا جماعة، كفاية كده. شايفين الموجة عمالة تعمل ازاي؟ شايفين الموجة بعيد عاملة ازاي؟ شايفين؟ بقرب توصل لغاية ما انا واقفة. شوفوا ماسكة البتاع ومدلدلاه بعيد عني، بس المية بتحصلني. شايفين يا حبايبي؟